أهلا بيكم. النهاردة معانا مصدر نقاش شيق جدا، كتاب أهم 50 كتابا في علم النفس لتوم باتلر باودن. الكتاب ده فكرته إنه بيلخص أهم 50 عامل أثروا في فهمنا لعلم النفس، زي دليل سريع كده لأفكار غيرت نظرتنا لنفسنا وللعالم. فالنهاردة هنحاول سوا ناخد لمحة عن بعض الأفكار والشخصيات المحورية دي. مش هنلخص ال50 كتاب طبعا، بس هندردش في أبرز التحولات والمفاهيم. تمام. طب خلينا نبدأ الرحلة دي. الكتاب بيرجعنا للبدايات خالص، للحظة اللي علم النفس بقى فيها علم بجد. فيلهلم فينت، إيه قصته ده؟ فونت ده يعتبر نقطة تحول حقيقية. أهم حاجة عملها إنه أسس أول معمل لعلم النفس التجريبي في لايبزيج سنة 1879. قبل فونت كانت دراسة النفس دي أقرب للفلسفة. هو اللي قال لأ، ممكن ندرس العقل جوه معمل بتجارب زي أي علم تاني. إزاي يعني؟ كان بيعمل إيه في المعمل؟ كان بيحاول يحلل الوعي لأبسط مكوناته. استخدم حاجة اسمها الاستبطان التحليلي، يعني يخلي الناس يوصفوا إحساسهم وتفكيرهم بدقة لما يتعرضوا لمثير معين، صوت مثلا أو ضوء. تبدو طريقة بدائية شوية دلوقتي. هي ممكن تبان كده، بس فكرة إن الظواهر النفسية دي ممكن نقيسها وندرسها في معمل دي كانت ثورة وقتها. هو اللي حط الأساس التجريبي للموضوع. تمام، هو اللي بدأ المنهج العلمي. بس هل كل الناس مشيت وراه؟ الكتاب بيجيب سيرة ويليام جيمس في أمريكا، كان مختلف؟ أيوة، هنا بدأ يظهر تنوع في وجهات النظر. ويليام جيمس في كتابه المهم مبادئ علم النفس كان شايف إن فونت وهو بيفتت الوعي ده بيضيع أهم حاجة فيه. إزاي يعني؟ جيمس قال إن وعينا ده عامل زي النهر، تيار ماشي على طول بيتغير كل لحظة، مش صور ثابتة نقدر نحللها. سماه تيار الوعي. عشان كده هو ركز أكتر على وظيفة العقل، يعني إزاي الوعي ده بيساعدنا نتكيف مع الدنيا ونحل مشاكلنا، مش تركيبه إيه. وده اللي اتعرف بعلم النفس الوظيفي. من بدري قوي كان في اتجاهين، واحد بيدرس التركيب والتاني بيدرس الوظيفة. بالظبط، وده يوريك قد إيه المجال ده حيوي وفيه نقاش من أول يوم. طيب لو سيبنا بقى الوعي والكلام ده ونزلنا للأعماق، أكيد لازم نتكلم عن فرويد. الكتاب بيعتبره محطة رئيسية. إيه النقلة اللي عملها فرويد؟ فرويد ده عمل زلزال بصراحة. قبليه كان التركيز كله على العقل الواعي اللي احنا عارفينه وبنفكر بيه. فرويد جه وقلب الترابيزة، قالك لأ، الجزء الأهم والمؤثر بجد هو اللاواعي. اللاوعي. أيوه، ده زي مخزن كبير كده مليان أفكار ورغبات وذكريات مكبوتة، مش بنقدر نوصلها بسهولة. قال إن الدوافع الخفية دي اللي كتير منها جنسي وعدواني في نظريته هي اللي بتحركنا من تحت لتحت. فكرة مرعبة شوية، كانت صادمة وجديدة جدا وقتها. كتاب التفسير الأحلام ده كان بيعتبره هو المفتاح اللي بيفتح باب اللاوعي ده. بغض النظر بقى نتفق أو نختلف معاه، محدش ينكر إنه فتح عينينا على عالم جوانا عميق ومؤثر جدا. فعلا، بس فرويد ما كانش لوحده في مدرسة التحليل النفسي دي. الكتاب بيتكلم عن يونغ وأدلر. إيه الاختلافات بينهم وبين فرويد؟ دي نقطة مهمة. يونج مثلا كان تلميذ فرويد القريب منه قوي، بس اختلف معاه جامد. أولاً يونج قال إن اللاوعي ده مش بس ذكرياتنا إحنا الشخصية المكبوتة. أما الإيه كمان؟ قال في مستوى أعمق سماه اللاوعي الجمعي. ده بقى مشترك بين كل البشر بنورثه، ومليان بحاجة اسمها النماذج الأولية أو الأركتايبس، زي البطل، الأم الحكيمة، الظل. حاجات بتظهر في الأساطير والأحلام في كل الثقافات. كلام كبير ده. واختلف في إيه تاني؟ رفض تركيز فرويد الزايد على الجنس. شاف إن الإنسان عنده دوافع تانية، دوافع روحية وسعي إنه يحقق ذاته ويبقى متكامل نفسياً. يونغ خد الموضوع لمنطقة أعمق وروحانية أكتر. طب وأدلر؟ أدلر كمان بعد عن تركيز فرويد على الجنس واللاوعي، أسس علم النفس الفردي. ركز أكتر على تأثير المجتمع والعلاقات وعلى سعي الإنسان الواعي لتحقيق أهدافه. شاف إن الدافع الأساسي عند الإنسان هو إنه يتغلب على الشعور بالنقص اللي كلنا بنحس بيه، وإنه يسعى للتفوق. وأكد قوي على أهمية الاهتمام الاجتماعي، يعني إحساسنا بالانتماء للمجتمع ورغبتنا نخدمه. كل واحد مسك حتة من الصورة الكبيرة. ده يوضح إن حتى المدرسة الواحدة جواها تنوع كبير. طيب، من الغص في اللاوعي ده نطلع تاني للسلوك الظاهر.
المدرسة السلوكية، بافلوف وسكينر، إيه فكرتهم الأساسية؟ تمام. السلوكية دي كانت زي رد فعل على التحليل النفسي. قالوا إحنا ملناش دعوة باللي جوه العقل ده صندوق أسود ما نعرفش جوه إيه. خلينا نركز على اللي بنشوفه ونقدر نقيسه، السلوك. بافلوف وتجاربه المشهورة على الكلاب اكتشف الاقتران الشرطي الكلاسيكي. بتاعت الجرس والأكل دي بالظبط. إن الكلب ممكن يتعلم يربط بين صوت الجرس والأكل، فيبدأ يسيل لعابه لما يسمع الجرس حتى لو مفيش أكل. ده فهمنا إزاي بنكتسب ردود أفعال لا إرادية كتير، زي الخوف مثلا. يعني التعلم ممكن يحصل من غير ما نفكر فيه. طب وسكينر؟ سكينر بقى راح خطوة أبعد بالاقتران الشرطي الإجرائي. ما ركزش على المثيرات اللي قبل السلوك، لا، ركز على نتيجة السلوك. النتيجة؟ إزاي؟ قال إن السلوك لو نتيجته كويسة، يعني في مكافأة أو تعزيز، احتمال نكرره بيزيد، ولو نتيجته وحشة يعني عقاب، احتمال نكرره بيقل. فكرته إن البيئة هي اللي بتشكلنا عن طريق المكافأة والعقاب دول. ودي ليها تطبيقات كتير بقى في التربية والتعليم وكده. جدا، بس المشكلة إن المدرسة السلوكية بتركيزها ده على السلوك بس وتجاهلها للي بيحصل جوه العقل ما كانتش قادرة تفسر حاجات كتير زي التفكير، اللغة، الإبداع. يعني هل إحنا مجرد آلات بتستجيب للمثيرات والنتائج؟ أكيد لأ. وده اللي دخلنا على الموجة اللي بعدها، المدرسة المعرفية. بالظبط، الثورة المعرفية. رجعنا تاني نبص جوه الصندوق الأسود ده اللي هو العقل. الكتاب بيتكلم عن ناس زي جون بياجيه، ده عمل إيه بالظبط؟ بياجيه ده عبقري، قضى حياته يراقب الأطفال وهم بيكبروا، واكتشف إن عقل الطفل مش بس نسخة صغيرة من عقل الكبير، لأ، هو بيفكر بطريقة مختلفة خالص. وقال إن التفكير ده بيتطور على مراحل ثابتة، كل مرحلة ليها طريقتها في فهم العالم، من التفكير الحسي الحركي للطفل الصغير للتفكير المجرد للمراهق. فهم المراحل دي غير التعليم وطرق التعامل مع الأطفال تماماً. وفي كمان هوارد جاردنر ونظرية الذكاءات المتعددة. أيوة، دي برضو فكرة مهمة جدا في المدرسة المعرفية. جاردنر قال مفيش حاجة اسمها ذكاء واحد بس اللي هو الآي كيو، لأ، في أنواع كتير من الذكاء، ذكاء لغوي، رياضي، موسيقي، حركي، اجتماعي، ذاتي. ده بيغير نظرتنا لقدرات الناس خالص. طبعاً، وبيخلينا نهتم بأنواع مختلفة من المواهب والقدرات. وكمان إدوارد دي بونو وأفكاره عن التفكير الجانبي وقبعات التفكير الستة، دي أدوات عملية عشان نفكر بشكل مختلف ونحل المشاكل. يعني المدرسة المعرفية رجعت أهمية التفكير والعمليات العقلية الداخلية. تمام، وركزت على إن اللي بيأثر فينا مش الأحداث نفسها قد ما هو تفسيرنا إحنا للأحداث دي. أفكارنا ومعتقداتنا هي اللي بتحدد مشاعرنا وسلوكنا. وده فتح الباب للعلاج المعرفي السلوكي CBT اللي طوره أرون بيك. بالظبط، ومعاه كمان ألبرت إليس والعلاج العقلاني الانفعالي السلوكي REBT. فكرتهم الأساسية إن لو غيرنا أفكارنا السلبية أو غير المنطقية نقدر نغير حالتنا النفسية ونحسن حياتنا. فكرة قوية جدا. طيب، من التفكير والعقل نروح بقى للقلب والمشاعر، يمكن السعي للسعادة وتحقيق الذات، المدرسة الإنسانية وعلم النفس الإيجابي. دي الموجة الثالثة بقى بعد التحليل النفسي والسلوكية. روادها الكبار كانوا أبراهام ماسلو وكارل روجرز. ماسلو صاحب هرم الاحتياجات الشهير، اللي بيبدأ بالأكل والشرب والأمان. أيوة، ويطلع للاحتياجات الأعلى زي الحب والانتماء والتقدير لحد ما نوصل لقمة الهرم، تحقيق الذات، يعني الإنسان يحقق أقصى إمكانياته. ماسلو قال إننا مش بس بنتحرك عشان نسد نقص، لأ، عندنا دافع للنمو والتطور، نظرة إيجابية. وكارل روجرز ركز على خبرة الإنسان الذاتية وعلى قدرته إنه ينمو ويتطور بشكل إيجابي لو لقى البيئة المناسبة. هو صاحب العلاج المتمركز حول العميل. فكرته إن المعالج مش خبير بيصلح العميل، لأ، هو بيوفر جو من القبول غير المشروط والتعاطف والصدق، ولو ده حصل الإنسان هيلاقي طريقه بنفسه. برضو نظرة متفائلة جدا. وبعدين جه مارتن سيليجمان وعلم النفس الإيجابي. سيليجمان لاحظ إن علم النفس طول عمره مركز على المشاكل والاضطرابات، الجانب السلبي، وناسي تماماً يدرس الحاجات الحلوة، السعادة، الرضا، القوة، المعنى. فقرر يغير ده. بالظبط، بدأ يدرس علمياً إيه اللي بيخلي الحياة تستاهل نعيشها، إيه عوامل السعادة والازدهار،
ومن هنا ظهرت أبحاث كتير عن التفاؤل، المرونة، الامتنان، وحالة التدفق اللي وصفها تشيكسنتيميهاي. التدفق اللي هو إيه؟ دي الحالة اللي بتكون فيها منغمس تماماً في نشاط بتحبه لدرجة إنك بتنسى الوقت ونفسك، زي الفنان وهو بيرسم أو الرياضي وهو بيلعب. حالة ممتعة جداً وبتنمي المهارات. جميل. طيب، كل ده عن الفرد وعالمه الداخلي، لكن إحنا مش عايشين لوحدنا، بنتأثر بالمجتمع والناس اللي حوالينا. الكتاب بيجيب سيرة تجارب زي تجربة ميلجرام عن الطاعة للسلطة. دي كانت صادمة قوي نتائجها، صح؟ صادمة ومقلقة جداً. تجربة ميلجرام دي ورتنا إزاي الناس العاديين ممكن يعملوا حاجات مؤذية جداً لو شخص بيمثل سلطة أمرهم بكده. يعني كانوا بيصعقوا ناس بالكهرباء لمجرد إن الباحث قال لهم كملوا؟ هم كانوا فاكرين إنهم بيصعقوهم فعلاً، ونسبة كبيرة منهم وصلوا لأقصى درجة. التجربة دي بتخلينا نفكر في معنى الطاعة والمسؤولية وقوة تأثير الموقف علينا. مرعبة فعلا. طيب، وبعيداً عن الطاعة العمياء دي، إزاي بنتأثر ببعض في حياتنا العادية؟ سيالديني ومبادئ الإقناع الستة. روبرت سيالديني لخص 6 طرق أو مبادئ نفسية بتخلينا نقول أيوة لحد بيطلب مننا حاجة، وغالباً بنستخدمها وبنتأثر بيها من غير ما ناخد بالنا. زي إيه مثلاً؟ زي المعاملة بالمثل، لما حد يعملك جميل بتحس إنك لازم ترده. الدليل الاجتماعي، بنميل نعمل الحاجة اللي كل الناس بتعملها. السلطة، بنصدق الخبراء أكتر. الندرة، الحاجة القليلة بتبان أحسن. فهم المبادئ دي بيخلينا واعين أكتر لمحاولات التأثير علينا. وفي كمان إيريك بيرن وتحليل المعاملات، الأب والبالغ والطفل. دي برضو ليها علاقة بالتفاعل بين الناس؟ أيوة، بيرن قدم طريقة بسيطة ومفيدة لتحليل تفاعلاتنا اليومية. قال إن كل واحد فينا جواه 3 حالات للأنا: الأب، القواعد والقيم; البالغ، المنطق والتفكير; والطفل، المشاعر والعفوية. وتفاعلاتنا بتكون بين الحالات دي عند كل واحد فينا. وفي كمان الألعاب النفسية اللي بنلعبها مع بعض من غير وعي. تحليلاته لطيفة وبتساعد نفهم ديناميكيات العلاقات بشكل أعمق. واضح إن الرحلة طويلة فعلا في علم النفس، من المعمل للاواعي للسلوك للتفكير للسعادة للعلاقات الاجتماعية. الكتاب ده شكله بيلم خيوط كتير قوي. بالظبط، هو بيقدم بانوراما واسعة للتطور ده، وكل مدرسة وكل عالم أضاف حتة في البوزل الكبير بتاع فهم الإنسان. مفيش إجابة واحدة صح لكل حاجة. طيب، في ختام جولتنا السريعة دي، لو حبينا نسيب الناس بفكرة أخيرة يفكروا فيها، ممكن نفكر في السؤال ده. بعد ما شفنا كل وجهات النظر المختلفة دي عن العقل والسلوك، من اللاواعي لتأثير الأفكار لتأثير المجتمع، إزاي معرفتنا دي ممكن تغير نظرتنا لنفسنا ولتعاملاتنا كل يوم؟ يعني هل في فكرة معينة إن اللي قلناه ده لمست وتر حساس، أو حسينا إنها ممكن تساعدنا نفهم موقف معين أو علاقة معينة بشكل مختلف؟ مجرد التفكير في التطبيق العملي للأفكار دي ممكن يكون بداية رحلة استكشاف شخصية ممتعة.